على سلامتك. الخداوج، الله يسلمك، واش راكي؟ الحمد لله، يسلمك. شكون كان يقول لي يجي النهار تسربي الحلوى في عرس غني فيه فاطمه؟ شغل حكمتي السبع من ديلو. ما قلت والو ميما. اسمعي يا طفله، زايد من الوقف والشطاح، وقيلا حابة تزيدي هنا. هو بعد الشر. العقل على روحك. تعبتك معايا خالتي خداوج. اوه، علاش باش قرت غيبت الجبال؟ عمري ما نسالك وقفتك معايا. بلا جميل خوخا، رانا جيران، ربي يدوم الفرح ان شاء الله. ان شاء الله. الله يهنيك. يعطيك الصحة.